السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الوصفه وهي عباره على ان ديسير اللي سميتو باناكوتا، وهو ديسير من اصل ايطالي. انا مجربته مرارا وتكرارا، بغيت نشاركه معكم وانتم ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا الخبر ان شاء الله. الوغ عندنا في المقادير، عندنا 400 ملل ديال لا كريم فريش، عندنا سيترون حسب معلقه ونص، جوج معالق، عندنا السكر حسب الذوق، عندنا الزا. نورمالمون كاين دار بلي فوي تاع فاني، انا ما متوفرش عندي لي فوي ديال فاني، ولكن عوضتو بالزا فاني يعني للتنسيم فقط. الوغ عندنا اون مونك وعندنا لي فوي دو جيلاتين، نستعملوا هنايا جوج فوي دو جيلاتين. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها وهي غادي نديروا لي فوي دو جيلاتين، نديروهم في الماء بارد. ها هو وجدتو هنايا، نديرو الزوج. بسم الله، ها هما الزوج هنايا. هاد لي فيديو جيلاتين نخليهم واحد 5 10 مينوت على ما يرطبوا مزيان، وانا راجعه معكم. الوغ من بعد ما درنا لي فيديو جيلاتين في الماء يرطبوا، دابا غادي نخدموا لا كريم فريش. الوغ غادي نجيبوا لا كريم فريش، نجيبوا اون كاسرول دابور. لا كريم فريش البنات اللي تبغيو تستعملوه بيتو هي كامله في الفريجيدير، ما ديروش يعني من المغازه ديريكت ديروا به الوصفه، لانه ما صدقش الوصفه، خاص يكون شويه بارد. بالنسبه للمقادير، انا درت المقادير على حساب 3 بيرسون. نتوما الا بغيتو عندكم 7 بيرسون 8 بيرسون، العائله كبيره ما شاء الله، تقدروا تضاعفوا المقادير. الوغ هاد لا كريم فريش غادي نديروه فوق النار لمده 5 10 مينوت. غادي نزيدو عليه السكر بطبيعه الحال، وغادي نزيدو عليه فاني، سكر ديال الزا. بغيتو ديروه حتى دابا ديروه، ما كاش مشكل، انا غنديروه دابا حداكم. ابخي ندير كلشي على النار. بالنسبه للسكر، انا كنستعمل سكر الريجيم ستيفيا. ها هي، انا كنستعمل سكر الريجيم، ما نبغيش السكر الابيض. نتوما تستعملوا اي سكر ديالكم على حسب الذوق ديالكم. سكر الريجيم كما كتعرفوا ناقص حلاوه. الوغ هادو غادي نرد هاد لا كريم فريش غادي نديرو على النار على ما يطيب، بحال غادي نفيضوا الحليب عادي، واحد 5 10 مينوت على ما يغلى، وغادي نهبطوه على النار. الوغ من بعد ما طابنا لا كريم فريش، بحال الحليب ملي كنديرو فوق البوطه كيبغي يفت كنزلوه لا ميم شوز. واش هو خاصو يبرد شويه، لانه الجيلاتين ما كيستحملش الحراره بزاف. الوغ نخلطو مزيان هكا. دابا راه السكر فاني داب والسكر نورمال راه داب. الوغ دابا غادي نزيدو لا جيلاتين غادي ناخدوها بالماء، وغادي نحاولوا نعصروها مزيان بالماء. ها هي معصره. الوغ دابا غادي نديرها في لا كريم فريش، وغادي نكوماسي نحرك. سمحوا لي، نحركو مزيان حتى تذوب هذيك لا جيلاتين في الحراره ديال لا كريم فريش. دابا غادي نكبها في الكيسان اللي غادي ندخلهم للثلاجه. الوغ خاصها تجلس في الثلاجه او موان 3 اور ولا 4 اور، ça dépend. 3 entre 3 et 4 heures. واخا انا راجعه معكم دابا.
الوغ البنات، انا وجدت الكيسان ديالو اللي غادي ندخلهم للثلاجه، اللي غادي نقدم فيهم بطبيعه الحال. الوغ بدلت لا كاسرول بهذا باش يساعدني باش نكون في الكيسان. انا غادي نكون دابا في الكيسان. بسم الله. خاصني نحاول نقسم هذا الشيء على 3 كيسان. جو غادي يجي نيشان ان شاء الله. نحاول نفرق هاد لا كريم فريش على الكيسان 3 كاملين. مي بون. الوغ دابا راهم في الكيسان، صبت الخليط في الكيسان. دابا غادي ندخلو للثلاجه الكونجيلاتور بون 3 سوايع 4 سوايع. ابري انا راجع معكم باش نصاوبوا التسمه ديال الديسير. الوغ البنات، من بعد ما خرجت باناكوتا من الثلاجه، دابا غادي نضيفوا عليها لا مونك افيك سيترون. الوغ البنات، انا ديجا طحنت لا مونك، ها هي ديجا طحنتها، ودابا غادي نزيد عليها سيترون. كما قلت لكم البنات، نتوما اللي بغيتو ديروه. انا كنبغيها بلا مونك، انا كتعجبني صراحه بلا مونك، وهذاك لوغو ديال السيترون مع لا مونك كيعطي واحد النكهه شي شكل. الوغ بسم الله. دابا غادي شويه ديال الليمون، بسم الله، غادي نخلطو مزيان. دابا غادي نكبو هاد العصير ديال لا مونك على لا كريم فريش. توجور نيسييو الوغ كما تشوفوا هذه هي النتيجه ديالنا. من بعد ما خلطنا السيترون مع لا مونغ، كبيناه على لا كريم فريش، هذه هي النتيجه اللي كتعطينا. جو نسي با واش كتشوفوا مزيان، يمكن عندي شويه الظلام ولا جو سوي ديزولي، مي بون. هذه هي لا باناكوتا اللي كنصاوبها انا، وهي لا باناكوتا سيت اون روسيت ايطاليان. لا بانا هي لا كريم، وكوتا هي كويت، يعني لا كريم طايب مزيان. ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم البنات. ما تنساوش ديروا لايك وتكتبوا لي واحد كومونتير زوين ولا كيف ما كان. المهم غير باش نشوف راسي فين راني واصله في الفيديو ديالي، وتنقروا على الجرس وتكملوا المشاهده ديالكم وتدعموني وتابوناو عندي في لاشين ديالي البنات. نخليكم وشكرا بزاف بزاف بزاف. تنتلاقاو في مره اخرى ان شاء الله يا ربي، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم هذه الوصفه اللي درتها اليوم. بالصحه والراحه، ان شاء الله تنال الاعجاب ديال الضيوف ديالي اللي غادي يذوقوها ان شاء الله، وانا متاكده بانه غيتعجبهم البنات. ان شاء الله تجربوها حتى نتوما وتنال الاعجاب ديالكم، وراها سهله وما فيهاش مقادير صعاب. لا باناكوتا كما قلت لكم هي ايطاليه، يعني توجدوها في الصيف، في الشتاء، في المشتى، فين ما انا كنوجدها لها طول العام، وقتاش ما كتوحشتها كنوجدها. صراحه الشكل ديالها زوين كما كتشوفوا، والبنه ديالها اكثر. يعني نتمنى لكم تسيوها نتوما وتجربوها، وانا كنقدم لكم غير الوصفات المجربه من عندي، ما كنقدرش نحط لكم شي حاجه انا ما جربتهاش، لانه الصدق والامانه هي كلش. فوالا البنات، ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وتابوناو وتنقروا على الجرس باش يوصلكم الجديد.
وتكتبوا لي واحد كومونتير زوين. شكرا البنات، بارك الله فيكم، تسلامه، شكرا.